ماكرون يعلق على انتصار فرنسا ويوجه رسالة للمغاربة. توم بريس، سلام الله عليكم. أعرب رئيس الجمهورية الفرنسية إيمانويل عن سعادته بعد تأهل منتخبهم لنهائي كأس العالم قطر 2022 عقب الانتصار على المغرب بهدفين دون رد في نصف نهائي المنافسة. وقال ماكرون في تصريح لوسائل الإعلام إنهم فخور بالتأهل لنهائي كأس العالم للنسخة الثانية على التوالي، مشيرا إلى أن المباراة كانت صعبة أمام منتخب قوي. وتابع: فخورون جدا، أظن أننا نحتاج إلى سعادة بسيطة عن طريق كرة القدم. كنت متوترا في المباراة والمغاربة لعبوا بشكل ممتاز. وواصل: رأينا منتخب فرنسي قوي، وأقول للمغاربة إنهم يملكون منتخبا كبيرا جدا وقدموا نصف نهائي محترم، أحييهم وأقدم صداقتي لهم. وسيقبل المنتخب المغربي على مباراة تحديد المركز الثالث السبت القادم أمام نظيره كرواتي بعد خسارته أمام فرنسا في نصف نهائي مونديال قطر. هذا يعني أنك ستعود يوم الأحد. أنا أولا أريد للفرنسيين والفرنسيات أن يتمتعوا بهذه السعادة البسيطة وأن يتمتعوا. وأقول للمغاربة الذين يملكون منتخبا كبيرا جدا وقاموا بمسار استثنائي في الكأس العالمية هذا وقدموا نصف نهائي محترم جدا، وكنا نحتاج إلى منتخب فرنسي بطل عالم سابق وعرف كيف يمسك بزمام المباراة، لكن نحن نحييهم ولا يجب أن يستحوا من هذه المباراة، وأنا أقدم لهم صداقتي. إذن بالنسبة لنا فلنتمتع بهذه اللحظة، ومنذ الليلة سنبدأ بالتحضير للنهائي وسوف نفوز بها. هل ستأتي يوم الأحد؟ سأكون هنا يوم الأحد. كلمة عن كأس العالم في قطر، وأنت تحدثت عن بعض التغييرات. أنا كنت واضحا دائما فيما يخص كأس العالم في قطر. هناك قرارات تتخذ منذ سنوات عندما تقدم الكأس لبلد منظم. الرياضة يجب أن تجمعنا ولا تفارقنا. كأس العالم لكرة القدم أو للركبي، وبالنسبة لبعض البلدان كي تتحدث رغم أنها لا تتحدث على الصعيد السياسي ولكن ستتحدث في عالم الرياضة. أنا هنا في قطر وسوف أعود، وهناك مواعيد أكثر سياسية بالنسبة للعديد من الوضعيات والمواضيع، ويجب أن نعترف بأن قطر تنظم بشكل ممتاز هذه الكأس العالمية. الأمن ممتاز، التنظيم أكثر من رائع، وأنا سأقول فعلا دعونا لا ننسى السعادة. نحن في النهائي، نحن سعيدون. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.